السلام عليكم ورحمة الله. معاكم معاذ الصاعي، واليوم بإذن الله بنستمر في الكلام عن أساسيات القتال. والموضوع اللي بنتكلم عنه بإذن الله هو المسافات في القتال وكيف التحرك الصحيح في كل مسافة من مسافات القتال. طبعا معانا المدرب شفيق من مركز كوبودو الدولي للكاراتيه، وبيساعدنا بإذن الله حتى نشرح لكم. طبعا نحن شرحنا لكم الطريقة الصحيحة للتحرك أثناء القتال في المقطع، تحصلونه في البطاقة. وأيضا تكلمنا شرحنا لكم عن المسافات في القتال في مقطع ماضي، أيضا بتحصلون في البطاقة بإذن الله تعالى. والحين بنبدأ وبنكمل معاكم شرح هذه النقاط. أول مسافة في القتال، مش أول مسافة، طبعا القتال ممكن يبدأ على مسافات مختلفة، ولكن نحن نبدأ من بعيد وشوي شوي بنقرب بإذن الله. تمام؟ طبعا هذه أول مسافة بنبدأ فيها، وهي مسافة الأمان. طبعا ما في أمان في القتال، ولكن هذه أأمن مسافة. من هذه المسافة طبعا أساس القتال أنك تقاتل وإيدك فوق، ولما تتحرك بخطوات صغيرة، ولكن من هذه المسافة تكون عندك حرية أكبر أثناء التحرك. من هنا تقدر تنزل يدك شوي، تقدر تتحرك براحة أكثر، ما تحتاج أنك تأخذ خطوات صغيرة. تمام؟ تلاحظون من هذه المسافة لا هو يقدر يوصل لي ولا يقدر يركل من هنا ولا أنا أقدر أوصل له. تمام؟ حتى مع خطوة ما أستطيع أني أوصل له. تمام؟ هذه المسافة الأولى. حتى توصل للخصم من هذه المسافة في خطوات نحن شرحنا لكم إياها في السابق، أيضا موجودة في البطاقة. من هنا لابد أنك تسكر قدمك وتتحرك أو تأخذ خطوة كاملة حتى توصل للخصم. هذا إذا أنت تريد أنك توصل للخصم، لكن عموما هذه المسافة مسافة فيها أمان أكثر. ولكن نفس ما لاحظتوا أقدر أوصل للخصم بخطوات معينة، وبنفس الطريقة هو يقدر يوصل لي. ففي القتال ما في شيء اسمه أمان إلى أن ينتهي القتال. المسافة الثانية واللي هي مسافة، هذه المسافة يسمونها المسافة المتوسطة. طبعا في المسافة البعيدة والمسافة المتوسطة والمسافة القريبة. هذه المسافة كلنا نقدر نوصل لبعض بالضربات فقط. أنا أقدر أضربه وهو يقدر يضرب، هو يقدر يركض، أنا أستطيع أن أركض. ففي هذه المسافة تحتاج إلى حذر أكبر. ما تقدر تنزل يدك من هذه المسافة. من المسافة السابقة تقدر تنزل يدك شوي، لكن أول ما توصل لهذه المسافة تحتاج أن إيدك تكون فوق، والتحرك في هذه المسافة يكون بحذر أكبر. على سبيل المثال من هذه المسافة أقدر كأني أتمشى، لكن من هنا تحتاج أنك تصغر خطواتك أثناء التحرك. تحتاج أنك تصغر خطواتك وما تأخذ خطوات كبيرة، حتى ما تتحرك بهذه الطريقة نص خطوة نص خطوة. ليش؟ حتى إذا الخصم هجم عليك أنت تستطيع أنك تدافع عن نفسك بسرعة. تستطيع أنك تدافع بسرعة. تستطيع أنك تدافع بسرعة. تمام؟ لكن إذا أنت تتمشى بهذه الطريقة من هذه المسافة، هنا توازنك يختل. إذا اجت عليك ضربة أو حتى إذا اجت لكمة قد يختل، مش قد يختل، ولكن بالفعل توازنك بيختلف. فلا بد أنك تتحرك بأكبر شكل تحافظ فيه على التوازن وتحافظ على الانخفاض أثناء التحرك. فهذه المسافة الثانية. والمسافة الأخيرة اللي بنتكلم عنها واللي هي المسافة القريبة. طبعا هذه المسافة في كثير من فنون الضرب مثل الملاكمة والكيك بوكسينج ما يستخدمون هذه المسافة، يبعدون عنها. هذه المسافة تكون في الغالب للمسك والمصارعة. هذه المسافة خطيرة جدا. في هذه المسافة حتى التحركات اللي أنت كنت تتحرك فيها من المسافة المتوسطة ما تستخدمها من هذه المسافة. هذه المسافة يعني تتحرك بأصغر شكل ممكن. هذا أول شيء. ثاني شيء، من هذه المسافة لما تدخل، مجرد دخولك لهذه المسافة ما تبقى بدون ملامسة الخصم. حتى تلاحظون في الملاكمة أو الكيك بوكسينج دائما عندهم الكلينش من هذه المسافة، أو في الMMA عندهم يبدأون مباشرة بالمصارعة. ليش؟ لأنه من هذه المسافة العين هي أساس رد الفعل في القتال في جميع المسافات، إلى أنك توصل لهذه المسافة. ردة فعل العين من هذه المسافة أبطأ من حركة الجسم. فمن هنا على سبيل المثال إذا هو حتى لو هو يشوف ايدي تتحرك ولكن ما بيلحق يصد اللكمة. ليش؟ لأن المسافة قريبة جدا. اكتب له again.
اوكي، تلاحظون كيف العين ما بتساعدك في هذه المسافه، فانت من هذه المسافه تحتاج انه دائما ايدك عند ايد الخصم، فانت لما تكون ايدك على ايد الخصم بتشعر بحركه الخصم، واذا كنت بخبره يعني خبرتك عاليه حتى ممكن تشعر بركلات الخصم من هذه المسافه. لاحظوا معي، لاحظوا الحين المسافه حتى اقرب، ولكن بيتمكن من صد بلوك. الحين هو ايده ملامسه ليدي، لاحظوا كيف بلوك again. تمام، تلاحظون الفرق من هنا بدون لمس بلوك، مع لمس تاتش. تمام، حتى ما يحتاج هو انه ينظر الى الخصم. لاحظوا كيف انا الحين اطالعكم هنا، تمام، كيف بنش اتاك ما انظر الى الخصم، بنش. اوكي تمام، ما حتى تحتاج تنظر الى الخصم، تحتاج انك من هذه المسافه تعتمد على اللمس بشكل تام حتى تتمكن من الدفاع عن نفسك. طبعا هذا شيء اساسي، مثلا اللمس حتى تدفع الضربات، بعد ذلك تنتقل الى المصارعه او الضربات اللي هي بالمرفق او بالركبه، والضربات اللي هي تكون قصيره جدا حتى تتمكن للوصول الى الخصم. تمام، مره ثانيه من المسافه البعيده تقدر تتحرك فيها بشكل فيه اريحيه اكثر. المسافه المتوسطه تحتاج تبدا تحذر اثناء القتال، وفي المسافه القريبه تحتاج ان تكون حذر جدا، والتحركات تكون صغيره جدا، يعني تقريبا ما تتحرك انت في القتال الا بخطوات صغيره جدا، وتحتاج لابد انك تكون ملامس للخصم حتى تتجنب الضربات المفاجئه، وتكون مستعد للمصارعه دائما في هذه المسافه الاخيره. مره ثانيه نشكر المدرب شفيق من مركز كبود الدولي للكاراتيه. اذا عندكم اي سؤال عن فنون القتال او الدفاع عن النفس تقدرون تسالون في التعليقات، وحياكم.